أهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات اللانجوج نوتس. في الفيديو بتاعنا النهاردة هنعرف الفرق بين alone, lonely وسولو. alone و lonely وسولو يمكن بيلخبطوا بعض الناس، بالذات alone و lonely أو alone وسولو. في الفيديو ده هنعرف المعنى بتاع التلاتة والاستخدامات اللي بيجوا فيه وازاي نفرق أو نختار ده أو نختار ده. قبل ما نبتدي في الشرح ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان توصلك الفيديوهات اللي جاية إن شاء الله لما تنزل. تعالوا نبتدي مع بعض على طول بأولنا alone. alone معناها بمفرده، تمام؟ يعمل الحاجة بمفرده. يعني ايه؟ يعني مثلا he likes to sit alone in the dark to think. يحب يقعد لوحده. اوكي، يعني مفيش حد حواليه، مفيش اشخاص حواليه. طيب مثلا she is alone now, you can go talk to her. هي دلوقتي موجودة لوحدها في المكان، ممكن تروح تتكلم معاها. مثال كمان he can do his homework alone, he doesn't need my help. نركز في المثال ده مع بعض علشان شوية شبه سولو. ايه بقى؟ هنا بقول يعمل الحاجة لوحده بدون مساعدة. اوكي، المعنى ده بتاع alone ده شبه المعنى بتاع سولو، وفي الحالة دي لو هو عايزها بالمعنى ده ما ينفعش يجوا الاتنين مع بعض في نفس الجملة. معناهم ايه؟ يقوم بالشيء لوحده بدون مساعدة او بدون ارشاد. خلاص، فبدو it alone، اعملها لوحدك. ماشي، ده كده معنى alone. اللي عندنا بعد كده هو lonely. lonely سهلة قوي. lonely ملهاش علاقة بانك قاعد لوحدك ولا معاك حد. lonely معناها يشعر بالوحدة، الاحساس بتاع الواحد ان هو عنده وحدة او حاسس بالوحدة. اوكي، ناخد مثال. I have a lot of friends but I always feel lonely. يعني أنا عندي صحاب كتير ولكن عادة أو دايما أنا حاسس بالوحدة رغم إن في ناس معايا وفي ناس صحابي. خلاص، مثال تاني. He started to feel lonely after he had immigrated to Canada. بعد ما هاجر كندا بدأ يحس إن هو lonely أو يشعر بالوحدة. أكيد كندا فيها بني آدمين وفي ناس حواليه، ولكن هو يشعر بالوحدة عشان بعيد عن أهله وبعيد عن صحابه. مفهوم؟ يبقى ده الشعور بالوحدة. طيب I live alone but I rarely feel lonely. يعني أنا عايش لوحدي ولكن مع ذلك رغم إني لوحدي جسديا ومفيش حد حواليا، ولكن أنا نادرا ما بحس إن أنا وحيد أو بشعر بالوحدة. يعني وحدي ولكن هو إنسان، على رأي منير. أنا قاعد وحدي مفيش حد حواليا ولكني مش بشعر بالوحدة. خلاص، فرقنا بين lonely و alone. أعتقد في فرق واسع ما بينهم وسهل. نيجي بقى عند سولو. سولو معناها يفعل الشيء بمفرده. يعني ايه يفعل الشيء بمفرده؟ يعني بدون اي سوبرفيجن او حد مشرف عليه او بدون مساعدة. خلاص، بيعمل حاجة لوحده. يعني she flew her first solo flight when she was 30. يعني هي عملت رحلة الطيران الأولى بتاعتها لوحدها، يعني أول رحلة تسافرها لوحدها لما كان عمرها 30 سنة. وموضوع سولو فلايت ده عندنا في المنهج بتاعنا. ممكن نقول her first solo flight. هنا السولو بنوصف بيها الفلايت صفة. وممكن she flew solo for the first time، يعني هي طارت لوحدها. هنا زي الحال، طارت لوحدها ولما كان عمرها 30. الاتنين نفس المعنى، تيجي صفة أو تيجي حال. طيب he is a great soloist. هو راجل عازف منفرد. soloist جاي من solo. he can perform solo for more than an hour. يعني ايه perform solo؟ يعني يعزف على أداة موسيقية لوحده بدون مساعدة أو بدون مشاركة من حد مدة أكتر من ساعة، لأن هو عازف شاطر. طيب هل سولوست مع الآلات الموسيقية بس أو يعزف السولو بس اللي هي perform؟ لا، ممكن يغني سولو، يعني يغني لوحده بدون فريق حواليه. ممكن يمثل سولو في تمثيل، الواحد بيعمل مسرحية حاجة كده اسمها مونولوج لوحده. المهم ممكن أقول perform سولو، ممكن أقول play the piano سولو، ممكن play the guitar أي آلة موسيقية. هنا سولو معناها بيعزف لوحده بدون فرقة. طيب آخر مثال. He is experienced enough, he can sing solo now. هنا بنقول هو عنده خبرة كافية
إنه يقدر يغني دلوقتي لوحده. نفس فكرة الجملة اللي فوقيها، هنا هيغني لوحده، يعني لو احنا فريق وواحد بيطلع قدام الفريق يغني الأغنية لوحده والفريق ما بيتكلمش معاه، يبقى كده sing solo. ندخل من المثال ده بقى على المعنى التاني بتاع سولو. سولو بتيجي بمعنى أغنية فردية، يعني حاجة أو أغنية بيغنيها واحد لوحده وليس الفريق كله أو الكورال كله. يعني سولو هنا مش صفة ولا حال، سولو هنا noun بمعنى أغنية فردية. يعني إيه؟ فاكرين المثال ده he can sing solo، هو يغني لوحده. الأغنية اللي هو غناها لوحده دي اسمها سولو. يعني ممكن نقول the solo she sang was wonderful، معناها the solo song، الأغنية الفردية اللي هي غنتها كانت حلوة. يبقى سولو ممكن تيجي بمعنى أغنية، مش بمعنى صفة أو حال، بمعنى أغنية بيغنيها واحد لوحده. المعنى ده مش شائع قوي، بس أنا شفته في سؤال قبل كده عشان كده قلت أجيب لكم سيرته. كده خلصت كل معاني lonely وalone وسولو. أعتقد كده بقوا أسهل وعرفنا نفرق ما بينهم. التشابه اللي ما بين سولو وألون ما تقلقوش، مش هيجوا مع بعض في نفس الجملة لو الجملة فيها نفس المعنى، هما الاتنين متشابهين. ولكن لو معنى مختلف زي ان هو قاعد لوحده مثلا تبقى ألون مش سولو، فعادي لو يجوا مع بعض. فاحنا نترجم الجملة ونركز في المعنى وهنلاقي الدنيا بقت سهلة قوي. اشوفكم ان شاء الله بقى الفيديو اللي جاي.